الحب بوحدو ما موكلش باش نجيبوها مثال. الواقع مر، باش تعرفوا الواقع لا علاقة مع الافلام، باش نكونوا متفقين. الحب كاين، ماشي الحب كنقولوا ما كاينش، ولكن الحب بوحدو راه ما يوكلكش الخبز في هذا الوقت وما غاديش يوصلك. راه ما يمكنش يد وحده راه ما كتصفقش، راه جوج ضروري، جوج عاد كتصفق. واش فهمتوني الخوت؟ وحده راه هاد la vidéo هذا كنت درتو في 2023. انا غادي نحط لكم، غادي نسكريني ال page نيت والفيديو فوقاش حطيته باش تعرفوا فوقاش la date بالضبط. وكنت دويت على الزواج، كنت درت ال réaction على واحد السيدة وعطيت الراي ديالي على الزواج. بغيت نولي نحطو ونتفكر الذكريات. هاد la vidéo هذا ديال الناس اللي مزوجين ولا الناس اللي مقبلين على الزواج. باغي تنجح المؤسسة ديال الزواج ديالك، وصلنا تصات مزيان هاد la vidéo هذا راه غتستافد منه. ودابا اجيو نناقشوا هذا الموضوع هذا من واحد ال côté اخر، نهضروا على ال génération ديال دابا، حيت الناس قدام هادشي هذا راه كان فيهم قليل اللي ما كانش كدير هادشي هذا. المهم نهضروا على ال génération ديال دابا، الاغلبية ديال البنات سنويا كيطلقوا، والسبب كيكون هو هادشي هذا ولا اللي غادي نهضر عليه دابا، غير شوية من بزاف ديال المشاكل. المهم ما علينا، الزواج في حد ذاته مشروع، اما ينجح واما يفشل. غادي نحاول نبسط الامور. انت ولا انت اللي كتفرج لهاد la vidéo هذا، بغيتي دير واحد المشروع، عندك واحد ال montant قليل ولا montant كبير، المهم على حسب الفلوس اللي عندك، كتقلب على واحد المشروع اللي غادي développer فيه ولا اللي غتدخل منه مزيان، وهكاك الزواج. كتقلب على واحد الانسانة اللي غتفهمك وتفهمها وتحط عليها الراس وتحط عليك الراس وتمشي انت وياها بعيد، وعندكم نفس الافكار ونفس الاهداف وعارفين الزواج شنو هو. راه ماشي الزواج راه داكشي ديال الافلام والحب والغرام والمراهقه وداك الحماق ديال ال lycée وال collège، لا. الزواج راه مسؤولية ثقيلة، surtout ملي كتولدوا الاولاد، مسؤولية ثقيلة. الا نجح راه دوك الوليدات كيوصلوا فين بغيتو نتوما وفين بغاو هما، كيقراو مزيان، حتى هما كيتزوجوا، حتى هما كيديروا وليدات، كيطلعوا مربيين مزيان، تيوصلوا لداك ال niveau اللي بغيتوهم، ما كيعيشوش معقدين، ما كيتعقدوش بزاف ديال الامور. ولكن الا كان العكس راه مشكلة. كاين شكون اللي كيكون الضحية؟ هما الوليدات. الوليدات هما اللي كيبقاو مساكن معذبين، كيطلعوا معقدين، ما تيقراوش مزيان. الدري كيطلع معقد من المراة، البنت كتطلع معقدة من الراجل، يعني كيوقع واحد ال décalage في الحياة. يعني البنات ملي تبغيو تزوجوا خصكم تكونوا عارفين الزواج شنو هو، راه ماشي داكشي copier coller كيما شتي في الفيلم راه هذيك هي الحياة الزوجية، لا الاخت. الواقع مر، باش تعرفوا الواقع لا علاقة مع الافلام، باش نكونوا متفقين. الحب كاين، ماشي الحب كنقولوا ما كاينش، ولكن الحب بوحدو راه ما يوكلكش الخبز في هذا الوقت وما غاديش يوصلك. وكون على يقين لا تزوجتوا عن حب كما تيقولوا لنا وكنا كنسمعوا في الافلام، زعما غير الحب بوحدو، كوني على يقين راك ما غاديش تعيشي سعيدة مع داك السيد، ولا انت كذلك ما غاديش تعيش معاه سعيدة. المهم الحب بوحدو اخوت ما موكلش، باش تعرفوا. يعني خص المراة تكون مراة، فهمتي، تهتم بالراجل، توقف معاه في وقت الشدة، يدخل للدار يلقى المراة ضاحكة ناشطة مجدل وما ياكل، المهم حوايجو نقيين، الدار نقية. يعني هادشي هذا عنده واحد التقوليه وعنده واحد القيمة في الحياة الزوجية. يعني هاد البنت هادي ولا هاد المراة اللي مزوجه دارت هادشي هذا، راه ضروري الراجل غادي ياخذو بعين الاعتبار، وضروري غادي يكون ديما مدين ليها. خاص بنادم قبل ما يتزوج، لا البنت لا الدري، ما يتزوجش على ود الفلوس، يعني ما يكونش matérialiste، يعني يقلب على واحد الانسانة اللي قدو، كما كيقولوا ناس زمان لبس قدك يواتيك. تقلب على واحد الانسان اللي غترتاحي معاه ودي معاه وجيبيه في الهضرة وتناقشي معاه وطيحوا à table وفرشوا كلشي. خصهم يكونوا عندكم نفس الافكار ونفس الاهداف. الا ما كانش هادشي هذا كوني على يقين راه الزواج راه ما غاديش ينجح، حيت راه 1 + 1 تساوي 2. وهذا message للبنات اللي كتبغي تزوجي. اختي خصك تعرفي شنو هو الزواج وتعرفي المسؤولية اللي عليك. انا ماشي دابا تنكلاشي البنات ولا تنهضر على البنات، راه تنهضر حتى على الدراري. راه ماشي زعما راه كنزومي على البنات، زعما راني لا، انا تنهضر على الدراري وعلى البنات. يعني كل واحد يدير الدور ديالو، يعني كل واحد يدير المهام ديالو. راه ما يمكنش يد وحده راه ما كتصفقش، راه جوج ضروري، جوج عاد كتصفق. واش فهمتوني الخوت؟ وحده راه المهم نهضروا في ال logique. انا ما غاديش نهضر من الجانب ديال الدين حيت ماشي من اهل الاختصاص. يا راه دابا كلشي عنده الويفي، كلشي عنده التليفون. قلبي شنو هو الزواج، شنو الدور ديالك كامراة كربات بيت ملي كتكوني مزوجه. ماشي دابا اي وحده طق نتزوجو كذا طق صافي كتزوج معاها كتولي انت وياها شد لي نقطع عليك، لا ما كيصحابنيش هكايا، لا حقاي كنت كنحلم. لا، خصك تكوني عارفه، ماشي تبقاو تردوا اللومه على الرجال. الراجل كيكون ديال برا والمراة كتكون ديال الدار. ماشي عيب المراة ما تخدمش، انا ماشي تنقول لك المراة ما تخدمش ولا، راه ماشي عيب المراة ما تخدمش، ولكن ملي كتكون المراة ما خداماش، المراة خصها تكون ربات بيت، خصها تكون قاده بالمسؤولية ديال البيت، يعني توجد الراجل ياكل، تنقي الدار، تقابل له الوليدات، خصو شي حاجة توجدها له، ملي يدخل يلقى الضحك على وجهها، تواسيه في ايامات ملي يكون طالع له الدم، عنده شي مشكل شي حاجة، فهمتي، كيحس بها راه كاينه، كيحط عليها الراس. وهي كذلك عاوتاني ملي كتكون عاوتاني هي عندها شي مشكل، كنهضر على الراجل وعلى المراة، عاوتاني الراجل كذلك، ماشي زعما راه الراجل راه غيدير كلشي والمراة ما غدير والو، ولا المراة غدير كلشي والراجل ما غيدير والو، يعني ضروري كيكونوا جوج، راه يد وحده ما كتصفقش. واش فهمتوني؟ ماشي دابا كتشوفوا داك الحياة ديال الافلام ولا كذا، ولا تزوجنا عن حب لا كذا، هادوك كاع اللي كيتزوجوا عن حب وكيكون غير الحب بوحدو، راه ما غاديش نقول انايا راه المهم انا غادي نقول لك الاكثرية راه كيطلقوا في التالي. ماشي كنقول لك انا الحب ما كاينش، الحب كاين، ولكن راه ماشي غير بوحدو هو اللي كيوصل، ولا غير بوحدو باش كيكون بنادم سعيد، لا، راه الحب مع المودة والاحترام، زيدوا مع بزاف د الحوايج، ومع المهم المراة تكون كتحترم الراجل والراجل يكون كيحترم المراة. الحب بوحدو ما موكلش باش نجيبوها من التالي. دابا هنا هادشي اللي هضرنا عليه غير مشكل من المشاكل اللي كيوقعوا في الحياة الزوجية، يعني راني قلت لكم قبل، راني قلت لكم الاغلبية ديال البنات كيطلقوا سنويا. شنو السبب؟ هو هذا، وهذا غير شوية من بزاف د المشاكل اللي كاين. يعني الخوت، اي واحد بغى يتزوج يكون عارف المسؤولية ديال الزواج شنو هي. حنا ما تنهضروش على الماديات، الماديات راه ضرورية، فهمتي، ما كنهضرلكش انا على الماديات، كنهضر لك انايا غير شنو عندك هنايا وشنو كتطبق، ما كنهضرلكش انا على الماديات، الماديات راه ضرورية واساسية في الحياة الزوجية، فهمتي. انا كنهضر لك شنو الافكار اللي عندك وشنو عارف على الزواج وشنو هو الزواج وفين باغي توصل وشنو باغي دير، واش فهمتي. راه كاين اللي باغي يتزوج غير باش يتسمى راه مزوج، كاين اللي باغي يتزوج باش تولي تطلق، باش تسمات راه مجوجه ومطلقة، كل وحده وكيفاش. انا ما تنعممش، طوب وحجر وحوته كتخرج من الشوارع، انا ما تنعممش، ولكني الاغلبية راه هادشي اللي كاين، وهذه هي الصراحة.